نجم المنتخب الجزائري والترجي الرياضي التونسي يوسف البلايلي تلقى ضربة موجعة بعد استبعاده من قائمة منتخب الخضر المدعوة لزوز مواجهات الودية ضد كل من زيمبابوي والسعودية يومي 13 و 18 نوفمبر 2025. وإلا في الشامبيونز ليج أثار جدل واسع وتساؤلات كبيرة في تونس والجزائر. بيتكوفيتش مدرب المنتخب الجزائري في ال conférence قال بخصوص عدم استدعاء يوسف البلايلي للمشاركة في تربص نوفمبر الجاري، اكتفى بالقول انه مش اللاعب الوحيد اللي ما تمتش دعوته، وقال مش المرة الأولى ما نستدعوش فيها ملاعبي، وقارن انه يوسف البلايلي باش يلعب كاس العرب ويغيب على Coupe d'Afrique، لكن استبعاده من التربص هذا يطرح أكثر من سؤال. كيف كيف برشا يتساءلوا هل انه استبعاد يوسف البلايلي كان لأسباب فنية والا لاسباب تخص الانضباط؟ انت شنو رايك في استبعاد بيتكوفيتش مدرب منتخب الخضر ليوسف البلايلي؟ اعتقد انك تحقق واحد الامنية اللي كانت عندك من كنت صغير. انا ربي وفقني وخدمت، الامنية تاعي باش نوصل نلعب في الفريق الوطني الاول.